يعمل تفتيش بهالجهة. خليك هادي. نعرف انك جوا علي بيك، والزلمه يلي معك مصاب كمان، فما في داعي تخاف منا. نحن هون لندعمك ونساعدك. لا تكذب علي. ما عم كذب عليك علي بيك، افتح الباب. شو انتو شرطة؟ لا نحن مو شرطة. معناها نقلعوا بلا ما نبتلي. يلي عم تعمله غلط وما بفيدك، نصيحة مني لا تزيد المشاكل فوق راسك، إذا أذيت الزلمة يلي معك رح تروح فيها أكيد، بكفيك تهمة وحدة. ما أنا كرتي محروق من الأصل يا فهيم، إذا قتلته لهالواطي رح لف حبل المشنقة حوالين رقبتي، بس بكون خلصت منه، هيك هيك رح موت. افتح الباب علي بيك وخلينا نتفاهم. مين بتكون؟ أنا اسمي سليمان، سبق وشفتني مع سهيل بيك، اطلع فيني بتتذكرني. بلا تذكرتك. افتح الباب علي بيك. لا ما رح افتح لكم، روحوا من هون قبل ما تندموا. علي، أنا بقترح تفتح الباب ونروح كلنا سوا. بدي أقول لك شيء قبل ما تعمل اللي براسك. شو بدك تقول؟ جميلة لما عرضت عليها الزواج ما قبلت فيني، قالت ما بدها تتزوج. انت عم تكذب. اخترعت هالكذبة بس مشان تنفذ من الموت. يا لطيف شو طلعت جبان، ما بتعرف انك بالاخر رح تموت؟ ولك لما عرضت الزواج على جميلة قبلت الزواج منك وانا كنت موجود، ما نسيت؟ مو بلحظتها وافقت، بس بعدين قالت لي انها ما بتقدر، رفضتني نهائيا. عن جد؟ ليش؟ ليش عم تكذب علي؟ روح اسألها، ما قبلت تتزوجني لأنه سلمى مرتي السابقة حاولت تنتحر وحطت اللوم علي، وجميلة ما قبلت تخرب لها حياتها، لهالسبب تركتني وفضلت ما تتزوجني أبدا لأنها محترمة. ما عم صدق. إذا بدك روح وشوف جميلة شو رح تقول. سليمان، عم اسمعك علي، شو بدك؟ النسوان اللي كانوا معي مناح؟ ايه اثنيناتهم مناح، وضعهم ممتاز. جيب جميلة لهون فورا. شو رايك تطلع ونروح كلنا سوا، وبعدين بتحكي مع الست جميلة على راحتك وعلى لا سليمان، رح تجيبها لهون ورح نحكي أنا وياها. طيب علي بيك، رح نعمل يلي بدك إياه كله. إذا كنت عم تكذب ساعتها رح موتك من الخوف بلحظتها. علي بيك، جبت لك جميلة خانم. افتح. جميلة، شو بدك؟ الصياد منيح؟ شو بدك يعني احكي مع جميلة؟ أول ما وصلت سألت عنك. ما خطر لك تسألي كيف حالي؟ بعرف كيف صار حالك يلي ما بتخاف الله، مبين من عمايلك الزفت. جميلة، لما عرض الزلمة الزواج عليكي ما قبلتي فيه؟ اعتذرتي ورفضتيه مو؟ بالأول وافقت وبعدين رفضته. انت عن جد رفضتي الزواج؟ ايه نعم، ما رح اتزوجه. باينتك انبسطت. ارتحت علي بيك؟ كيفك هلأ؟ موجوع شوي. صياد تعبان، رح نسعفه فورا. خذوا المصاب على أقرب مشفى وديروا بالكم على علي بيك. اسمحي لي وصلك جميلة خانم. عليك العافية. خاطر.